شاب لطيف عنده 25 سنة فكر إنه يستقر وياخد خطوة الارتباط والجواز. دور في الدايرة الموجودة حواليه من المعارف والقرايب وزمايله في الشغل، لقى فيهم بنوتة جميلة. بص لها لقاها شيك، اتكلم معاها لقاها ذوق في الكلام. قال لها ممكن ازوركم في البيت واتكلم مع بابا بطريقه رسمي. البنوته وافقت وفعلا حددت له الميعاد. لبس شيك وراح على ميعاده وخد معاه حاجات كتير في اول زياره ليهم. بعد الكلام والهزار والتعرف على اهلها قال يتكلم شويه مع البنت لوحدها ويعرفوا بعض كويس. فقال يهزر كده معاها شويه في الاول وقال لها على فكره انا واحد من الرجاله اللي طريق سعادته بطنه، انت على كده بتعرفي تطبخي؟ ردت عليه وقالت له لا بس احنا هنتعلم مع بعض. اول رد ليها كان بالنسبه له غريب شويه وقال يوسع دايره الكلام ما بينهم حبه. فقال لها بقول لك ايه، انت سمعت عن موضوع القوامه والطاعه؟ قالت له طبعا انا واحده مثقفه. طب انت ايه رايك فيه؟ قالت له انا شايفه ان الحياه مشاركه مش مجرد امر ومؤتمر. فابتدى الاحساس الغريب عنده يكبر اكتر وقال لها طيب سامحيني على السؤال الساذج ده، بس انت ناويه تشتغلي ولا هتقعدي في البيت؟ قالت له انا طبعا هشتغل، امال انا اتعلمت كل ده ليه؟ انت على كده هتشاركي في مصاريف البيت، ما انت ما اتعلمتيش ده كله عشان يجي راجل في الاخر يصرف عليك. قالت له لا، الراجل راجل والست ست. هنا حاجه طلعت من جواه غصب عنه وقال لها على فكره انت ست فاشله، يعني انت ما بتعرفيش تطبخي ولا مؤمنه بالقوامه والطاعه، وانا مطلوب مني ان انا اشتغل واحط مرتبي كله في البيت وانت تشتغلي وتحوشي فلوسك كلها لنفسك؟ كمل كلامه وقال لها طيب سيبك من الكلام اللي فات ده كله، بعد مصاريف الخطوبه والجواز وانا راجل خدتك من بيت اهلك قعدتك معايا في بيتي، هصرف عليكي وهتاكلي وتشربي وتعملي كل اللي انت عايزاه، ايه اللي هتزودهولي؟ اتكسفت شويه وقالت له انا هبقى مراتك وانت فاهم بقى. الموضوع ده بيسموه ناس كتير نطاعه حريمي، وعشان ستات كتير ما تزعلش استنيني يومين ثلاثه وهينزل الجزء الثاني من نطاعه رجالي. هعرفك شويه حاجات هتفيدك قوي. في نوع من الرجاله كتير قوي بيقولها في بدايه التعارف مع الست عشان يبني المستقبل يريحه هو بس. اكتبوا لي في الكومنتات مين فيكم مع هو ومين فيكم مع هي، ويا ترى رايكم ايه؟ أنا هيثم المعداوي، واحتمال في المستقبل أبقى واحد من أشهر الناس في مصر. أشوفكم المرة الجاية، مع السلامة.